إذن الأخ ربح رشدي، أنت تكونت في جوان 1971 وكنت مكون، وكنت يعني tu étais un contre-maître ou formateur en plus. من بعد جازت عليك واحد لابيريود تاع وين ماذا بيا تعطينا لابيريود تاع بين 71 نقولوا حتى الثمانينات، كيش كانت المواد الأولية وكيش كانت العمل ديالكم هذا، كيش كان ينباع كيش يمشي. بعد نهضروا على الثمانينات لهنايا. في 71 نهار بدينا تعلمنا على واحد الشيخ قاولي يقولوا له برنارد كولر، هو اللي كان يعلمنا، سي بروفيسور. تعلمنا معاه مدة 3 سنين. بعد ما سلك الكونترا تاعو كانت عندنا لاجي، كنا نجيبو سلعة نابورتوها حنا، كان دواء رخيصة وكانوا دراهمنا غاليين، سما كنا نجيبو بكمية صغيرة تاع دراهم نجيبو لاباس، نجيبو سلعة نخدمو بها 5 شهور نورمال. دوجي لاتولي اللي كانوا نخدمو فيها 16 حتى 20 بنادم. هذيك المرحلة دار خلاصتنا هذيك لاجي ولينا نشريو، كانوا الناس يجيبوها لهنايا. بالمرحلة هذيك غلات، ولاو الناس يجيبوا سلعة بصح لو كنت تاعها غالي، ومرة صيبوها مرة ما صيبوهاش. هذا هو اللي كان السبب يعني في ارتفاع الأسعار، يعني ولا بنبلبوا على شوية، خاطر كنا ممكن نخدموا سلعة رخيصة باطل، كانت جوست باش نعيشوا برك. مي ابري ولات غالية، ماشي اللي با ديسبونيبل على نابورت كي يقدر يشريها. ونظن ذاك الوقت كانت الدولة كانت تدعم الحرفي، كانت تسوتوني الارتيزان. صح، هي كانت تساعدنا غير في لاماتير بروميير، سما كانت تعطينا لاجي بكري، سما نجيبوها بسومة رخيصة، كنا نجيبوها وكانوا الدراهم غاليين، سما كنا نجيبو 20 مليون 30 مليون ذاك الوقت، نجيبو سيمي، كنا نخدمو لاباس. ما عارف حبستنا هذه ولات دعوة صعيبة، ولات مرات تجي كانوا لي بريفي يجيبوها، لازم غير ما يجيبوها إلا ما جربت شي ما تحلكش. وبويسك كانوا دي زارتيزون هنا في قليها في بو بارتو، سما لو كان ما توصلش ولا ما يكونش فوق كسوارده ما تحلكش، وصلنا غير زادو جابو ولا كاش حاجه هكذا. من الثمانينات مثلا لهنا كيفاش تشوف نتايا؟ نقولوا بون كي تشري سلعه كنت راهي شويه واعره ولا شويه سهله؟ واش كاين مثلا السواح اللي يجيوكم اللي يشوفوا الى راهم يشريوا عليكم الى بعد حنا الحقيقه حبسنا بعد الازمه هذيك تاع 94 يعني صارت لنا كيما صارت الجزائر كامله، نحرق لنا الوزير 93 94. من هذيك خلاص ما زادتش ريفرونات، وحده كل واحد وين راح. اللي راح قعد انا باغ اكزومبل، انا وليت نخدم في البحر، عندي فلوكه صغيره وليت ندبر عيشي في البحر، وبعد ما قدرتش نصبر على هذه الخدمه هذه. دو طون طون نشري شويه هنايا كي يكون عندي شويه صوارده، نشري بلي يكون للناس اللي يعرفوني، تسمى نخدم شو كومون. وهكذا بدينا نخدموا، برا نخدم برا في البحر برا في البر، عايشين شويه عشنا دبزه والماء. واليوم واش راك تشوف كي راك بهذا المحل هذا المحل هذايا نورمالمون تبع البلديه ولا تبع دوك هذايا تاع البلديه، هذو اللي سون لوكو، هذا خدم مع واحد صاحبي اللي هو ناصر بيكي. رانا تعاونوا رانا نخدموا شويه. دوك صعبه، هذا وين بدينا، عندنا واحد 3 موا ولا 4 موا، انا داوي الحمد لله لا باس. يعني نشوف كاين تطور، كاين كراسه، لا نشوفوا اللي راه كاين شارع، رانا نشوفوا. لا الحمد لله، دوك رانا بريكوني شويه صعبه. والمواد الاوليه كاينه راه نظن انايا بلي كانت بكري كانت متنوعه فيها المالاكا، الماني، المانو، طويتي، البولو. واليوم دوك الحكمه راهي في لاباتير، كانت بكري واحد السلعه ناتورال، وهذيك السلعه ناتورال تسمى بلي كاين تاعها ناتورال.
هذيك غاليه، دونك بها دي زامبورتاتور ما يجيبوهاش. فيها غاليه شويه بريفي شوا اكسترا، ودروك يجيبوا شويه تريتي نحولها باش يقولوا يدوا منها لي زيكليس. واش ما يجيبوش المليحه لخاطر غاليه. بيكو انا بريكولي معاهم ولا نخدموا صافي. وسؤال واحد اخر، هذا مثلا هذا الكراسي اللي راكين شي الطابله، يعني نقدروا نحطوهم في السميشه ما ضرهمش الشتاء، ما ضرهمش ضرهم. هذا لاباتير لا دوري تاعها اللي طير ما كاش اللي طايره. لو كان تكون يعني بيان يقول الناس يفهموا له وينظفوا ويفرنيوه ودرا، يقدر يقعد 10 30 40 سنه حتى 50 سنه. تسمى ما عندوش مشكل مع الماء ولا السميشه مع السخانه. كاين الناس اللي خدمت لهم عندهم 20 30 سنه مازالوا اونطاكت. وهذا لاباتير تشد بزاف، لا دوري تاعها تقدر تلحق 100 سنه. كي تكون سلعه بيان مليحه بريمي شوا وتحافظ عليها كله على الشتاء ولا البيديتي هكذايا، تشد عجب. في الانتيريور تاع الدار تشد بزاف، تشد يعني ما كاش حاجه تشد خير من المواطن، تشد بزاف. انت مثلا كرسي كيما هذايا، كيما نشوفوا هذا الكرسي هذايا، لو كان تبداه شحال دير فيه الوقت؟ يطول لك ولا؟ يطول بيان سور، على خاطر كل موديل كيفاه. دونك حنا كي نخدموا بعضنا نخدموا كيما نخدموا بعقلنا. مي لو كان تكون نقولوا يكوبود ولا حاجه، سما نخدموا تبدل الريتم ديالك. تبدل الريتم. خاطر هي يقول لك نخدموا شغل لاشين، نخدموا غير سو برودوي سما نافونسيو فيه. مي كي نخدموا برودوي هكذا ويزيدوا واحد اخر ويزيدوا واحد اخر سما. وهي القاعده تاع الفنان كي يعود يفنن في حاجه، يعني دائما يعطيها العقل باش تخرج حاجه مليحه، خاطر الوصف ما يخرجش حاجه مليحه. حنا عندنا هذا العفسه، حنا نخدموا حاجه شابه ومليحه وصحيحه، ماشي سلكوا برك. نخدموا حاجه واحد كي يديها يفرح بها، وهذا هو البليزير تاعنا حنايا. ماشي عام ولا عامين يقول هذيك تخسرت لي ولا تكسرت لي ولا. انا نعرف كاين اللي خدمت لهم ولا بلوس دو 20 طون، نسقسيهم كيفاش العفسه هذيك، يقول لي مازال وطعت، مازال وطعت، ما خلاها والو. يقدر يتكسر يتقطع كاش خيط هذا تاع لي زاطاش، مشكل صغير. لو كان مثلا واحد هذا سواح يشوف هذا مثلا لا فيديو ويحب باش يشري هذا ولا يكومونديك ولا تسمى الحيه ديالك يجي البساتين جلس يصوروكو تاع لي جاردان ديالك تاع الجنه كيما لي زونفيرون تاع لا جوستيس، ويسقسي ربح رشدي ولا ناصر بريكي. يصوروكو في لي جاردان غير هذا ما كاش واحد ربح رشدي ناصر بريكي. فوالا. شيخ ربح بارك الله فيك على هذا الجواب ديالك والمعلومات ديالك، ونتمنى ان شاء الله باش الناس بعين الاعتبار. بالمناسبه نشكر لاريرولا الشريف، كان يخدم في الليله وهذاك ساعدنا هو والعايب كان ديريكتور جينيرال تاعهم. يا خويا هذوك الناس عاونونا يعطيهم الصحه وسلم عليهم بزاف. وهذا هما اللي وقل في وقت الازمه هذيك في وقت الشده لقينا باش ما ضحكوش، باش ما تكسرتوش، باش شديتو. يعني كانوا هما كانوا وقفوا معانا وقفوا معنا. والله يسجيهم والله يبارك فيهم، الله يحفظهم الله يطول عمرهم. نسلموا عليهم كاملين ودرس كامله تسلم عليهم وبارك الله فيهم، والله يكثر ناس مثلهم. ان شاء الله. طرحنا الشباب ديالنا ولادنا عندي 20 سنه ما شفتهمش. ماذا بينا اللي يعاوننا باش نكملوا القدام باش ما نتكسروش. السلام عليكم وبارك الله فيك السي رابح. الله يسلمك.